السلام عليكم، غير خير ان شاء الله. اليوم عندنا، السلام عليكم، اليوم عندنا الاغاني الجزائرية والاغاني الانجليزيه. عندنا، bon، عندنا الواي واي، عندنا واي واي هبل امني، عندنا تاع هذا تاع الشيء الاخر تاع نيجيريا، هذا تاع انساها، خليها في هواها. يغني لك، يدير لك المؤثرات الصوتية بزاف، يعبقك بالمؤثرات، وحيث الاغنية تجي دايرة كيما هاك. سامحها، وعلاش تحاسبها؟ جاي الجزائريين كيبغوا يغنوا يديروا موضوع. يا خويا، جزائريين جزائريين ما يديروش موضوع، يخلطوا لك الهضره. اسمع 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 وخبوك ونخبرك، نجاوبك بطريقة مباشره. يا قد لي شعري طرطق. وعلى ربي ما قدش مسكين، مي قالت شعري طرطق على صاحبي، ما قدش. يخلطوا هذوما الجزائريين. خويا، شتكون على الواي واي؟ واي واي تيك تيك، نقول بأنها مزعجة جدا. صح صح، ضرب لنا شطيحه بالواي واي. هيا كاع، هيا كاع كاع كاع، أوه، يا ودي قلنا كاع. هذه هي الواي واي، الواي واي. هيا كاع، هيا كاع كاع كاع، أوه، يا ودي قلنا كاع، تيصفقوا تيصفقوا.